عليكم غزالات، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم غناخذكم معايا في واحد الجولة ليليه في العاصمة ماليزيا كوالالامبور. هنا خدينا les tickets ديال هاد الباص اللي غادي نركبوا فيه التحت وفيه الفوق. خديناهم من هاد البلاصة ودابا غادي نركبوا. على الله على الله. كنت متامله انني نلقى بلاصة في ديك البلاصة اللي ما مغطياش. ساعة خاب الامل ديالي، انني مشيت لقيتها عامرة بزاف حيت تعطلنا شي شويه. هو تيقلع مع 8 وكانوا قالوا لينا، سولنا قبل، قالوا لينا ضروري تجيو قبل يعني بشي ساعة باش تاخذوا بلايص. حنا تعطلنا وجينا لقينا البلايص عامرين. صراحة طلع ليا الدم بزاف بزاف، ما عجبنيش الحال فاش لقيت دوك البلايص اللي على برا عامرين، حيت تما حتى المنظر هكا ولا بغيتي تصوري مزيانه، ولكن سبحان الله العلي العظيم. المهم حنا غاديين، ركبنا في هذيك البليصه لداخل وخرجت انا باش نصور هكا، وقفت خرجت على برا ووقفت باش يجيني التصوير مزيان، ولكن سبحان الله العلي العظيم بحال الجو بدا كيتقلب. ها كيف ما كتشوفوا البرق والرعد والجو بدا كيتقلب، وقلت واقيلا من الخير. المهم ماشي مشكل، بقيت كنصور هنايا. المهم واقفة واخا شوية معذبة ولكن ماشي مشكل. المهم استمتعنا بزاف وقلت نشارك معكم هذا الفيديو. الصراحة ماليزيا بالليل غزاله غزاله غزاله، كيف ما كتشوفوا هذاك البرجين اللي معروفة بهم ماليزيا، غزال الجو كان. وكيف ما كتشوفوا الدنيا عامرة تبارك الله، حيتاش كانت الوقيته ديال العيد كانت الدنيا تبارك الله عامرة. وعجبني هاد ال tour حيت مزيانه، فيها ساعتين كدورك على المدينة كاملة باش تشوفي يعني المدينة، كضربي دويره كبيرة فيها ساعتين. ركبنا مع 8 وحتى 10 عاد ولا ردنا للبلاصه فين منين خدانا. كما كتشوفوا الناس فرحانين والجو زوين الصراحة، لحد الان الجو زوين، ولكن من بعد سبحانك يا عظيم غادي تطيح واحد الشتا، واحد الشتا خطيرة عجيبة. سبحانك يا عظيم. اضطروا دوك الناس كاملين اللي كانوا جالسين هنا، هانتوما مع زعما مع الفيديو القدام غادي تشوفوا بان الناس كلهم دخلوا لداخل ومساكن ما لقاوش فين يجلسوا، اضطروا يهبطوا لتحت يجلسوا، ولقاو déjà لتحت حتى هو عامر فيه الناس وبقاو جالسين في الدروج. زعما الصراحة وحمدت الله وشكرتو انني زعما ما جلستش في هاد البلاصة هادي، واخا هما راه كيعطيو واحد بحال تقولي واحد ال manteau ديال الميكا كيعطيوه على حساب الشتا، حيت الاغلبية الجو استوائي، كيكون بحال دابا بالنهار كتكون الشمس وهذا، ولكن في العشية واخا تيكون شوية ديال الغيم، وفي العشية تقريبا من العصر والفوق سبحان الله كطيح واحد الشتا عجيبة. ما كاينش البرد ولكن كاينه الشتا، يعني الشتا وما كاينش البرد، الجو استوائي بحال اللي في اندونيسيا. المهم صراحة عجبنا الحال بزاف، واخا زعما كنصور وانا واقفة ولكن ما عييتش الصراحة، عجبني الحال وانا كنصور، والرعد والبرق plutôt باقي كيضرب. هذا البرج ديال كوالالامبور. هنا الشتا بدات شوية كتنقط، دخلونا لهاد البلاصة هادي، ديال في هاد البرج لداخل، اللي بغى ينزل بحال استراحة قصيرة، اللي بغى ينزل واللي بغى زعما يتصور في هاد البلايص. كاين واحد البلايص تما فين يتصوروا بحال هاد البليصه في هاد القليب وهذا. كوالالامبور Tower. هنا صافي تبارك الله الشتا بدات عطاتني مزيان ما شاء الله، واحد المنظر عجيب سبحانك يا عظيم. واحد الشتا عندهم ما شاء الله كثيرة مجهده ما شاء الله. صافي وهنا دوك الناس كما قلت لكم كاملين اللي كانوا لداخل كلهم دخلوا. الا لاحظتوا اللهيب على برا راه خاوي، كلهم دخلوا مساكن وما لقاوش فين عمر الفوق، عمر فين كنا جالسين حنا، والتحت déjà كان عامر، وهما الاغلبية شحال من واحد جلسوا غير في الدروج. يعني حتى انا كنت جلست في ديك البلاصة كنت انا جلست في الدروج معاهم. باش ما نبقاش كنهضر بزاف بزاف ونشوش عليكم وانتم كتشوفوا هاد المناظر، نتمنى ان شاء الله تستمتعوا. صافي، وهنا سالت الجولة ديالنا، بداو صافي الناس كينزلوا من البوس. وقف في البلاصة اللي خدانا منها اول مره. صافي ونزلنا، ونتمنى ان شاء الله الجولة تكون عجباتكم واستمتعتوا شي شويه، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد. بسلامه عليكم.